صباح الخير الخوت. اخوان، جيناكم المرجان نعرفوا الاثمنه، نعرفوا شنو داير في السوق، نعرفوا اللي كاين كامل. المهم انتم معنا. راني شفتها كيطيح عليا باقي. اثمنه ديال الحولي في مرجان، وغنحاولوا اي واحد كيعرف شي سوق ينعتوا لنا باش نمشيو نصوروا فيه ونكتشفوا معاكم الاماكن اللي كيشري من شي سوق في تطوان، نواحي تطوان. حنا ما عرفناش، ماشي اللوحة ما تكونش عامرة بزاف، بغينا شي سواق يكونوا عامرين. المهم الناس كالسيوخ والناس وادله والناس تطوان، ما بين تطوان وطنجه، قولوا لنا السواقات من الاثنين حتى السبت. حنا غنمشيو نجيب لكم الاثمنه كما هي. دابا غنبداو بمرجان هو الاول. نبداو بهذا بني جميل. ها هو اخوان، هذا بني جميل، هذا بني جميل عامل له 83 درهم الكيلو. حنا الا جبرنا شي واحد كيوزن شي حاولي غنصوروه. غنقول لكم اخوتي الله يحسن العون الدرويش. ها هو كاين الغلا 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 الغلا. اجي نوريكم راس السوق فين هو. اجي اللي حدانا شوف معيزات الجديد، شوف الجديد شحال الكيلو، 79 درهم الكيلو. تبارك الله. دابا شحال غيكون هذا؟ حرام تذبحوا اصلا. لا جايز التحية ولكن وستيتو زعما. ولكن 79. المهم ها هو 79. المعزول 79 درهم راه بزاف. اجي نشوفوا هاد التيم حضيت مزيون هذا محمد. تشوف والله الا ما فيش صوفه بزاف. لا هما محسنين له، ولكن حسن. باين الحولي شنو فيه. الا بان لك شي واحد جا هاد الميزان نمشيو نشوفو حتى هذا 77 77 عاق مزيون الصراحة. عجبني هاد العام هذا، جاني ما فيه الصوفه بزاف. هذا الشلح، الشلوح هذا تيم حضيت شلوح حق مزيونين كيبان. هذا بني جميل، هذا بحال السردي مخلط 83 مخلط مخلط mélangé، هذا mix. الله الا هذا خوتي بني جميل 83 درهم الكيلو. يعني عمل الحساب غنقولوا حنا الحولي غيكون فيه قولوا غير 40، قولوا غير 40. عائلة 5 د الناس، 4 د الناس، 40 كيلو. 83 3320 درهم. الحولي صغير على هذا 3320. هذا 3000 ما نعرف غيكون هذا. غنشوفوا الا بان لي شي واحد في الميزان غنمشي. دابا نشوفوه، غنشوفوا هذا ماجي. اجي نشوفوا ثانية هذا. اجري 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 اجري. شحال تقول يا محمد فيه من كيلو؟ هذا كيوزنوا هما الحواله الاسبانية كيوزنوا الميزان فيهم 35. شي كدا و30 غيكون بالقصة ديالو. 36. هايد واحد 36 مارينوس. شحال جات 36؟ 22 13 2400. شو هذا 2400. هما هادو باش هادو كيوزنوا، ولكن الله يجعلهم تحية. هذاك اللي بغرتك بان لك شي واحد. شو هذاك ما عرف شحال فيها محمد، راه هو اللي كيقيد. 48 هذاك 48. محمد بغى يشوف شي حاجة. محمد بحال اكس دور له في الخويز داك طابع. الانسان ما يعجبك جديد متى تتنضي يعجبك عجبك. وتا هو باغي واحد مليح. شوفوا هذا باغي 51. شهر هذا من 51 55 شوية مالو. صافي صافي مزيانه. قيد 55 يا محمد. جرب بحالك هذا. واش باغي يشري؟ صافي. شو هذا فيه 55. لا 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 ها؟ تاع الغلام اللي خرج. صافي. قيد 83 08. محمد شفتي له دخمو هذاك عنده قرون هايده. 4200. والبهلول واش الورقة لا صافي هو. 63. شحال؟ 62. شوف تما 89. انا معاك. ها؟ انا معاك، ها هو هنا. هنا باقي هنا. اجي هنا. شحال؟ اجي اخويا مصطفى. 5104. ساوي. هادشي اكثر من هذا 38. شنو محمد هذا اللي جاب لك؟ 38. ده 2538. 38. 205. هذا تشوف على حساب الصوفه ياك، هاز هايدوره لا ولا ما فيهش؟ هذا بحال دابا هذوك اللي كيكونوا كيبان وهيدا، فهمتي؟ اللي كيعجبني بلا هايدوره نهائيا. شي هذا 38. شوفوا هذا حنا اخر قبيلة جبرنا فيه 62. هذا 54. شوفوا محمد، شوف تما شحال واصله. هذا اسبانيا هذا. القصة ديال 40 40 40 واخا واخا شحال تنفير؟ 49 22. قويش لي دابا بالعكس وديك الصغيرة 41 اول مرة خرج. هذا 41 كيلو. هذا شحال غيكون واصل؟ شوف الماكينة. 22 19. هادو ثلاثة مع بعضياتهم. 41. 2700 هذا غيكون واصل. 67. 67 درهم اللي بالقرون. هذا شحال قلتي؟ 2400. وهذا ملي غينقص تشوفوا كيبان مسكين صغير. صافي شو هو غيزيد. هذا قلتي 240. مزعبط. مزعبط. شوف يمشى لهم دخل لهم مع الصردة. شوف هذاك الحال ما عرفت كيفاش. لا هذاك واحد اخر. 48 كيلو. حتى 42. الصراحة الغلا غلا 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 بزاف. المساقطو في الميزان. في الميزان 3500. اللي جانا حنا 4200 والاولي 5100. تمشيو كورنا. شوفوا كورنا شنو بالنسبة للاثمنه رانيا. وما هادو الصردي 83، بني قميل تا هو 83 بحال بعضهم. بني قميل 83 حتى هي الراسه مزيانه بني قميل. هذا التيم حديت، هذا الشلح واقيلا 77، والمعزي 79، والتحت النصارى مارينوس هذا بلا قرون ها هو 60، واللي بالقرون 67، واللي بالقرون 67 درهم. اثمنه شاعله. سلالات متنوعة موجودة في المكان. المهم حنا وريناكم مثلا الحولي بالعين، اذا شفتيه بالعين وعبرتيه تقريبا اقل عبار جبرنا 250. 250 نعم. 55. هادو اسبانيا. لا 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 ال total اللي كنت كنصور. حوالي 250 260 300 اقل. اقل عبار. وزنا جوج اللي عجبنا، واحد 5100 واحد 4200. 4200 هادو عجبونا مزيونين. ولكن الثمن كدا ولكن بزاف بيني وبينك par rapport مع الهوندا مع اللوحة ومع الكورنا. دابا خصنا نمشيو نشوفوا جهة اللوحة وجهه الكورنا شنو فيها. المهم خوتي قلنا لكم خليونا تسناونا الجزء الثاني في الكورنا ان شاء الله. اللوحة والكورنا الا كاين شي مواطع ساعتها خليوهم لنا نمشيو.